سمعتي قبل كده عن السعال الديكي؟ طب في حد من قرايبك جاله قبل كده سعال ديكي وتصرفتوا معاه ازاي؟ طب هل المرض ده خطير ولا مش خطير؟ يعني السعال الديكي ده ممكن يؤدي ان طفل يموت ولا بعد الشر الموضوع سهل وبسيط وهيعدي؟ طب هل له تطعيم ولا ملوش؟ انا دكتور اسحاق عطيه، طبيب الاطفال وحديث الولاده، والنهارده جايين نتكلم مع بعض على السعال الديكي، لان امهات كتير جدا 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 بتخش تقولي العياده: يا دكتور انا ابني كان امبارح بيكح سعال ديكي او زي كحه الديك. كوبايه شاي، سكر خفيف، تعالى ندردش كده سوا مع سعال الديكي وايه موضوعه وازاي نتصرف معاه. السعال الديكي من الامراض الخطيره والشديده وكمان بيعدي. يعني ما ينفعش يبقى طفل عنده سعال ديكي في البيت وانت سايباه كده مع اخواته. قبل ما يكتشفوا التطعيم بتاعه ده كان المرض ده مشهور بشكل جبار ما بين الاطفال. طب كان تقريبا ما فيش طفل ما بيتعديش بيه، وكان اطفال منهم لا قدر الله بتموت. لكن دلوقتي بقى ليه تطعيم، ودلوقتي بس اللي بيتصاب منه الاطفال اللي ما اتطعموش او الاشخاص الكبيره في السن اللي مناعتهم اصلا بتكون ضعفت لأي سبب ما، بقى بياخد كورتيزون، بياخد كيماوي، شخص كبير أصلا فمناعته بدأت تقل، السن. لكن إن طفل كان واخد تطعيم واتعدى بيه ده قليل أوي. طب إيه هي أعراض المرض ده اللي هلاحظها على ابني لما يتصاب؟ واحد، سعران الأنف، وده بيفضل معاكي من 7 ل10 أيام، بس بيكون معاها حاجات مميزة جدا: ارتشاح في الأنف واحتقان في المناخير، وعينه بتحمر بزيادة، وعينه بتدمع برضه بزيادة، سخونية شديدة ممكن توصل معاك لحد 40 اللي هتستمر معاك لحد 10 أيام، وكحة شديدة ممكن صحي طفلك من النوم. المشكلة أول ما بيعدي أسبوع أو بيعدي بعض من الأيام بتبدأ الأعراض دي تسوء جدا، لأن المخاط ده بيبدأ يتراكم في المجرى التنفسي للطفل، وبيسبب كحة شديدة جدا صعب السيطرة عليها، ممكن تخليه يرجع كمان من شدتها. وبيبقى في مشكلة كده صغيرة، ان انت لما طفلك بيجي ياخد النفس بيبقى فيها شهقة بتخلي صوت الكحة بتاعته زي صوت صياح الديك، وده انا هسيبلك صوته دلوقتي عشان تسمعيه وتبقي عارفة كويس هل طفلك اللي انت قلت لدكتورك ان هو كان عنده صياح الديك هو ولا لا. But he was coughing and doing the whoop. He'd vomit. احيانا ممكن الطفل يتخنق ويزرق، ودي كارثه كبيره قوي لازم فيها تدخل من المستشفى، لان انت مش هتعرفي تتعاملي معاه في البيت. وهنا المستشفى حاجه اجباريه مش حاجه اختياريه، حجز طفل زي ده في المستشفى اجباري مش اختياري. طب ايه هي المضاعفات اللي ممكن تحصل بسبب المرض ده لابني؟ في مضاعفات كتير جدا، بس اشهرها هو الحاجات الخاصه بالجهاز التنفسي: التهاب رئوي، تباطؤ في التنفس وان طفلك مش عارف ياخد نفسه اصلا، ممكن نفس طفلك يقف خالص، الجفاف وفقدان الوزن، ودي اقل حاجه ممكن طفلك يتعرضها، وده نتيجه لصعوبه التغذيه. كمان تلف في المخ، وده نتيجه لنقص الاكسجين الحاد اللي ممكن يحصل لطفلك، وده هيأثر بالعكس على تأثيره على المخ. فكل ما كان نسبة الأكسجين بتقل أكتر، كل ما كان الأكسجين اللي رايح للمخ أكتر، كل ما كان الضرر اللي بيقع على مخ طفلك أكتر بكتير. طبعا لو سألتيني ازاي احمي طفلي من حاجة زي دي هقولك التطعيم ثم تطعيم ثم تطعيم، وده لانه من الامراض الخطيرة والشديدة العدوى، فبقى دلوقتي موجود في كل التطعيمات تقريبا اللي طفلك بياخدها، عند شهرين و4 شهور و6 شهور، ومن سنة لسنة ونص بياخد برضو التطعيم ده تاني، ومن 6 سنين ل8 سنين بياخد التطعيم ده تاني. فانت طفلك بنسبة كبيرة طالما جاب الشهرين فهو طفلك محمي جدا منه. وطبعا مش عاوز اقولك ان هو مجهود اتبذل كتير من كل دول العالم تقريبا للقضاء على المرض ده، ولكن زي ما قلت لك الاطفال اللي مناعتهم بتبقى قليله او كبار السن الاتنين بيكونوا عرضه للموضوع ده. طب ايه علاج الموضوع ده؟ يعني انا ازاي اعالج طفلي اللي عنده سعال ديك؟ لا، ده مرض مش انت اللي هتعالجيه في البيت، ده مرض تقيل، ده مرض محتاج دكتور، محتاج عناية مستشفى، ومحتاج مستشفى يتحجز فيها، وكمان بيكون تحت ملاحظة شديدة من الأطباء لأنه مش مرض سهل. لكن
بمجرد ما طفلك يخرج من البيت لازم تتعاملي معاه بكل حرص، ولازم طبعا تعزليه عن اخواته فترة وتتابعي مع دكتور كل يومين 3 لحد ما طفلك يبقى كويس تماما، علشان ما تعديش اخواته كمان. ولادنا مش لعبة صغيرة عندنا، ولادنا هبة من الله لينا، ولازم نشيلهم في عينينا ونحافظ عليهم باستمرار. اتمنى اكون قدرت افيدكم بحاجة بسيطة في الفيديو ده، واشوفكم في الفيديو الجاي.